أنا الله هاي الخباري، شوفوا أمس المطار وما نقدر نتحرك، واليوم صفاء ونقاء من الله جل في علاه. وهذه الخباري الكويتين يقولون ما خبرنا، ماني خابرك، مصر يسموها نقعة، نقعة. وحتى بالكويتين شوفوا نعمة الله، أما بنعمة ربك فحدث. ما من السماء الله سبحانه وتعالى خلق مثل ما خلق الكون، وخلق المطر وخلق الصفاء. يا رب ترزقنا الصفاء كله، آمين وشكرا.